سموه جلالي الرعد. من سعيده. شبيبة تاعنا ضربوه ب fumigène. لقيتو في السوشيال ميديا كيهضر على سيدو وعلى شغل داخله شجاعة مع الاقدام. على الجندي، على السبوعه، على الاسد. ترى ندوه التحقيق قال. ما ديتوش كلمة واحدة من الاستنطاقات ديالي. جلالي النقمة تاع قالنا ودي الرعد. كلمة واحدة ما ديتوهاش في الاستنطاقات. كان ودي انا فيا المصران وخطرات. علاش كتكذب على؟ قناص في وسط الدبابات. ما عندكش 48 heures انت ديال l'armée. ما فهمناش كي دار دخل في وسطها. الله يمسخك. 9 كيلومتر حفرها. انت راجل كاع قداش هكذا وكتكذب. هي حنا جات المحاكمة تاعه دخلنا باه نجيبوه ما لقيناش. علاش تكذب؟ علاش تكذب على خوتك؟ سبحان الله مقاتل مقدامها. الخبايا ديالكم كذبت عليها. الله ضربوه ب fumigène. المخابرات ديالكم تقلتها. راه حاصل على التري هذه، راه حاصل عليها. عرفت اجي عندي. ديال الرعد يتيري بزاف. اجي نتلاقى انا وياك في الحدود. شوفوا الصفات اللي في جلال الرعد. وثقبناكم ومازال نتقبوكم. نتلاقوا في معركة واحدة اخرى ان شاء الله وعده ولا حاجة ولا. المخابرات ديالكم تقبتها.